لعشاق النغم والفن الأصيل، تسجيلات حرز الله أفضل دليل. شجعوهم يا شباب. هي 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 هي. يا حلالي يا مالي عالدير طلوا الخيالي، يا حلالي يا مالي عالدير طلوا الخيالي. من طل بأولهم النورس طل بأولهم، من اللي طول أولهم النورس طل بأولهم. غالي عالدير غالي غالي والد غالي، يا حلالي يا مالي عالدير طلوا الخيالي، يا حلالي يا مالي عالدير طلوا الخيالي. ومين طل بأولهم النورس طل بأولهم، النورس أولهم والنورس طل بأولهم. أو غالي عالبلد غالي غالي الرماوي غالي، لك يا حلالي يا مالي عالدير طلوا الخيالي، يا حلالي يا مالي عالدير طلوا. حبيبي يا أبو سمير. طل بأولهم النورس طل بأولهم، مين اللي طل بأولهم والنورس طل بأولهم. أو غالي العريس غالي غالي العريس غالي. يلا أحلى شباب طالبات وطلاب التوجيهي بهنيهم بالثانوية العامة. ونقول لك هلق بدنا نروح وفي خشب يا وليد، ننهي الخشب وبعدين بنروح. أحلى عريس. مثل امبارح صاحب يصير كل التهاني يا ابو سمير بوجودكم. مثل امبارح ما ظنك يصير كل التهاني بنهنى ابو سمير. إن شاء الله حفيدك بتشوفه كبير، بنرجع على الدار نهني رجالينا. عقبال حبالك يا ابو سمير. يا نورس انا متعود اسمع صوت الخشب ازود من الموسيقى. شد على شد. 3 ولا 3000؟ غلي غلي السعر غلي. 2016. احلى شباب. تعيش يا حاج كسر. كمان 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 كمان. اقوى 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 يا شبل اللي بالوسط. صور يا ابو يزن، بتصور؟ صور. يلا اسمع الارض. كسر. كمان واحد، كمان واحد، اخر واحد يا نورس. قولوا الله. اي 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 اي. احلى مطرب يا اشرف. انا بحبك وانا بحبك، بحب كل الناس. ساري فطور مروا مع تابان بعيون السود اللي احلى من القمر. ساري فطور ومروا مع تابان بعيون السود اللي احلى من القمر. ليش يا المحبوب تعلق من سهر من بعد الصحب اللي قال بيني. هلا بك يا مرسي، مرحبا. زمان عنكم دبكة النورس. كسر كسر كسر. يا. مدير الوالد برتب قصيدة. هلا ومرحبا بمحمد العيدة، أحلى مدير وليد أخونا محمد العيدي وينه؟ لمدير العريس قصيدة. هلا ومرحبا بمحمد العيدة. أو عند أبو مروان هالليل عيدي، عيد بعيدين وعند رجالنا، عيدنا العيد بعيدين السنة. هات هات العريس، هات العريس، هات العريس يا بي. شايف هنا؟ هنا يا توفيق، توفيق بدي اقول على هذا شغلي اذا بتسمحوا لي بيها. ازود شيء انا مبسوط فيه اني شايف كل الاوادم الطياب، هاي اكيد. وازود شيء انا شايفه الحج ابو الكوفيه من حد ما بدينا ابو رشدي والسحجي شغال بديه، ومنهم بنتعلم. أمانة الله لعيون أبو رشدي ووليد وأبو مروان. وين الزافة؟ شو بنختار؟ الله يعطيك يا أبو رشدي، وينك؟ الله يعطيك طولة العمر. أنا بديش أكون إن رحت رحنا البركة بالشباب، لأنه الأمل بالشباب برضه. وين الزافة؟ يلا شايف هناك؟ روح هناك، روح. وينك توفيق؟ سامعين شوف وشوشنا؟ بيقولوا ابو رشدي عنده 3 اسرار، هذول اللي احنا هون بنحطهم. أمانة الله كف لعيون الأسرى كلهم. معلوم هذول اللي بيشرفونا ابو رشدي وحياة الله. حبيبي يا ابو سويف. ايوه يا بي. ما شاء الله. الله يهدي البال بس، الله يهدي البال يا ربي، الله يهدي البال. هاي وين الكاف؟ وين الزعامة؟ هلا بالشرطة كلها والحراسات، هلا بالشرطة. أبو العايدة ومحمد العايدة والنجلاوي طبعا والحراسات على راسي يا عمي يا بيه. او جفرة ويا هالرابع يا ريت وجاري وعيني تظل اشوف بعيوني حبيبه ابو رشدي. اسمع بحب اللي بسمع. او جفرة ويا بتريم يا ريت وجاري وعيني تظل اشوف بعيوني الحطة وابو رشدي. اولادك اغلى ذهب مش ذهب مصادي، اولادك اغلى ذهب مش ذهب مصادي، هذول جوا العيون هم ناظرونا. معلوم. يا ابو بكر على الهدا، على الهدا، على الهدا يا وليد، يا عريس يا وليد، بدك تشوف عينك هون، شوف ضيوفك وشوف معازيمك اللي هون، بس اللي جاي عنا عريسنا وليد اجوا لي فوق، اللي هون اللي ورا وين الزفة؟ اجوا لي بالعالي يا وليد، مني الك ومن شباب فرقة النورس بحب يقولوا لك يا ابو بكر خليك معاي يا قمر، من زيك مين يا وليد يا كبير، يا قمر من زيك مين يا وليد يا كبير. واليوم فرحة وليد والناس تقول وتقول، واليوم فرحة وليد والناس تقول وتقول يا ابو. احلى. يا نور العين وتميل على الجنبين. سمعني يا ابويا مزية تيجي يا زمان ساعتين، واعطينا عصاية بيدي. العب يا ابو بكر على الصعيد. احلى عريس يا وليد والله كبير. يا قمر انا وانت منين، بكره نلقى 20. يا قمر انا وانت منين، بكره نلقى 20. نبيع الحب باصدقاء وحنمحي دموع العين، واعطينا عصاية بيدي. العب يا نورس على الصعيدي. أربع فرخات ودقاقة والحفل اليوم بحاجة. أربع فرخات ودقاقة والحفل اليوم بحاجة. وليد يا عيني والفارس يتغنى لي، وليد يا عيني والفارس يتغنى لي. عرس وليد الليلة والناس جاي تهني لي، عرس وليد الليلة والناس جاي تهني لي. وأقول لك تاني مرة أعطينا على الصعيد تدي. احلى تسجيلات حرز الله يا حرز الله. ابو بكر هديلي شوي اللي هون، اشوف اللي بالعالي بس رجاي هنا عريسنا. اشوف الزافي بالعالي وشوف بالريم اشوف، لكن ليلي نار نار. يا ابو بكر جيب السلك من دون مدد واشبكه على العداد، ولما بتريمة تنوجد خلي ايدك على الزمر، خليها تبرد برد ترعد رعد يجي من تحت ابواب زعفولو. العب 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 العب. وين الزعفة الشباب بيت ريما؟ وينهم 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 وينهم؟ وينك وينك؟ طلع هون، شوف الرجال لفوق نايمين هون، نايمين وين؟ باطل. شايف؟ ترى المسرح يا اخي شو اسوي؟ بحب الدلة فوق، امان الدلة فوق، الدلة فوق. هاي. العب يا نورس، لا الجمهور ينعس يا نورس. شايف؟ اسمع يا نورس اسمع، سامع؟ لك انا الشمعة وانت النار، ابو الفارس يا مختار، والله اختار من يوم يومك مختار. قليلك مني تحية يا ناصر غالي علي. ذكرني بالاشاوس، الله يرحم ابو عمار. قول يا حبيبي، قال نكتب ونرسم بالالوان، ابو الفارس احلى فنان. هلا بشباب قباطي والفهد الاسود، هلا بالسبعني كلهم، لعيونك بلال السبعني حبيبي ابو يوسف. هاي هاي وعناد شنان، نضال النزال، هلا بدار نزال، ايام حلوه عشناها عند دار نزال والسبعني والله. هلا باخونا ناصر ابو قش، هلا بيك يا جمال وعلي ويوسف، هلا بصفا، احلى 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 ضيوف. هاي شو قال هو؟ احلى فنان. انا عليك.